هل تعرفون هذا الشخص يا شباب؟ هذا الفتى الظريف. الجميع كان يقول لا، هذا الشخص ليس صفقة جيدة، لم نكن نحتاج إليه، كنا نحتاج إلى التعاقد مع جوشوا كيميتش أو نيكو ويليامز. انظر الآن، هو الذي سجل هدف الفوز أمام فريق رايو فايكانو. من يحتاج إلى نيكو ويليامز؟ سجل 3 أهداف في 3 مباريات بمعدل هدف في كل مباراة، وهو لاعب وسط، وهو نفس العدد الذي سجله المهاجم كيليان مبابي في عدد مباريات أكثر. جماهير ريال مدريد لا تسيء فهمي، أنا فقط أقول الحقيقة. أنا لا أقصد أن اللاعب أفضل من مبابي أو أي شيء من هذا القبيل، بل ما أقصده هو أنه في 3 مباريات الأولى التي لعبها مع برشلونة قدم فيها أداء ممتاز. مبابي أيضا بدأ يتحسن مستواه في أول 3 مباريات له، لم يسجل أي هدف ولم يصنع أي تمريرة حاسمة للفريق، لكن بعدها وعندما لعب ضد ريال بيتيس سجل هدفين، وعندما لعب ضد ريال سوسيداد سجل هدف واحد، أي بمعدل سدس هدف في كل مباراة. جماهير ريال مدريد لا تغضبوا مني، أنا أقول الحقيقة فقط، لكنني حقا أريد أن أعرف ما رأيكم في أداء كل من كيليان مبابي، فينيسيوس جونيور ورودريغو. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات، ورأيكم أيضا في اللاعب داني أولمو. يعني ما الفرق بين برشلونة الآن والموسم الماضي؟ سابقا خسر برشلونة ذهابا وإياب من جيرونا بال4، واليوم برشلونة رد الطائر وبال4 كذلك. ستقول لي ما الفرق بين برشلونة الآن والموسم الماضي؟ سأقول لك الأوضاع الحالية أسوأ من الموسم الماضي، عدة لاعبين مصابين غير قادرين على اللعب، أزمة مالية لا تسمح بالتعاقد مع اللاعبين من المستوى العالمي، والعديد من المشاكل الأخرى. لكن الفرق الأساسي بين هذا الموسم والموسم السابق هو هانسي فليك. حرفيا هانسي فليك طور الفريق بشكل جذري، يمكنكم ملاحظة ذلك. هانسي فليك يريد تحويل برشلونة 2025، أجل برشلونة 2025 وليس 2024، لأن هذا الموسم سينتهي في 2025. بأي حال، هانسي فليك يريد تحويل برشلونة 2025 إلى فريق بايرن ميونخ 2020، الفريق المرعب الذي فاز بكل البطولات في تلك السنة. يمكنكم ملاحظة نفس السيناريو يتكرر من جديد، تنوع باللعب والهجمات، ضغط مرعب على الخصوم، سيطرة شاملة للملعب. ما عدا الدفاع، دفاع برشلونة يحتاج إلى تحسينات، والبارسا كلها تحتاج إلى تحسينات، لكن على الأقل يجب على البارسا تحسين الدفاع. مع أن الهجوم ليس في أفضل أحواله، لكنه تمكن من الفوز على الخصوم، رد الثأر وتدمير المنافسين. طوال المباريات الخمس الأولى في الدوري الإسباني لم يعد فريق برشلونة يخشى أي نادي سواء في ملعبه أو خارجه، فاز في كل المباريات، قدم أداء مذهل، وبكل جدارة استحق صدارة الدوري. قد يتطور أداء الفريق أيضا بعد عودة اللاعبين المصابين مثل غافي، فرانكي ديونغ، رونالد أراوخو وداني أولمو. أجل كما سمعت، للأسف داني أولمو مصاب، والمدة التي يحتاجها اللاعب للعودة للعب من جديد تقدر تقريبا من أسبوعين إلى شهرين. أتمنى أن يعجبكم الفيديو يا شباب، شاركوني آراءكم في التعليقات. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر اللايك والاشتراك في القناة إذا كانت هذه أول مرة تتابعوني فيها محتوانا. أعانكم الله يا شباب بالخير والسلام.